أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي أونلاين. النهاردة هنتكلم في موضوع حيوي جدا، وهو المشاكل الجنسية عند التوحد، وخاصة الأطفال من سن 6 سنين لغاية 12 سنة. أنا حاولت إن أنا أتكلم عن الموضوع ده بنفسي، ولكن لقيت إن أفضل حل إن إحنا نجيب حد متخصص في هذا الموضوع يفهم فيه كويس قوي، يقدر يدينا المعلومة بشكل صحيح. فالنهاردة هنستضيف معنا الأستاذ الدكتور محمد المرصفي، استشاري أمراض الذكورة والصحة الجنسية. أهلا وسهلا بيك يا دكتور. أخبار حضرتك إيه؟ والله شرفتني النهاردة جدا إن أنت في القناة بتاعتنا نتكلم في موضوع الصحة الجنسية على أطفال التوحد، وأتمنى يا رب إن شاء الله نقدر نفيد الأهالي وإزاي يتعلموا إزاي يتعاملوا مع أولادهم في المشاكل دي. شكرا على في البداية كنت عايز أسأل حضرتك، يعني ده سؤال مهم، هو الصحة الجنسية عند حضرتك هل في اختلاف ما بينها ما بين الطفل الطبيعي والطفل اللي عنده توحد؟ هل في اختلاف في التطور الجنسي للأطفال دول؟ طيب خلينا الأول بس نقول إن الرغبة الجنسية دي حاجة خلقها ربنا سبحانه وتعالى في كل المخلوقات، وإنه مش معنى إن الشخص مصاب توحد ده معناه إن هو لا ممكن يحرم من حقه في ممارسة الرغبة أو النشاط الجنسي في إطاره الصحيح من الإطار الديني والأخلاقي والمجتمعي. ده حق ليه، لكن نتيجة طبيعة إصابته بالتوحد فهيكون في نوع من الاختلاف شوية في طريقة استجابته أو طريقة ممارسته أو طريقة إحساسه بالرغبة الجنسية. كويس، وده يخليني أسأل حضرتك سؤال، هو الرغبة الجنسية عند طفل التوحد بتحصل إمتى أو ليها ميعاد معين زيها زي الولاد الطبيعيين، ولا بيبقى فيه اختلاف؟ بالطبع وفي اختلاف. هقول لك حاجة، عند الأطفال الطبيعيين في سن 2 لحد 5 سنين بيبتدي يظهر اهتمام الطفل بجسمه، ويبتدي يكتشف جسمه، يدور على مناطق اللذة والمتعة في جسمه، ودي ملحوظة جدا. حتى الأبوين ساعات يتخضوا ويبتدوا يسألونا، أنا بلاحظ إن ابني أو بنتي بيعمل حاجات غريبة قوي يا دكتور، ده بينام على بطنه ويبتدي يعمل احتكاك للأعضاء التناسلية، أو يجي في طرف الفراش ويبتدي يلزق العضو التناسلي بالنسبة له ويعمل احتكاك، أو حتى ساعات في ركبتي. بنقول له ده وضع طبيعي، دي فترة اكتشاف الجسم، الطفل بيتعرف على جسمه ويتعرف فين مناطق اللذة والمتعة بالنسبة له. الوضع ده بيحصل برضه مع طفل التوحد، لكن بيحصل متأخر شوية من 4 ل6 سنين. المفاجأة اللي أنا عايز أقولها لك بقى إن اللي أنا وصفته ده يا دكتور أحمد ده اسمه عادة سرية. عادة سرية؟ في السن الصغير ده؟ بالظبط كده. هي إيه بقى العادة السرية؟ العادة السرية إن الشخص بيمارس نوع من الاحتكاك أو الضغط على الأعضاء التناسلية عشان يحقق متعة لنفسه، حتى لو لم يحدث القذف في الرجال أو في الذكور ولم تحدث النشوة في النساء. مجرد إحساس المتعة ده وممارسته بالضغط على الأعضاء التناسلية والاحتكاك فيها من غير ما يعني المسألة تكمل، ده في حد ذاته تعود، ودي عادة سرية. الضغط يعني ممكن في سن صغير، يعني ممكن تبدأ إن كان موضوع الضغط ده وأسبابه إيه؟ يعني إيه اللي يخليها ممكن تبدأ عند طفل التوحد؟ في العادة دي بتبسط الطفل قوي، إن هو بيحس إن هو بيعمل حاجة بتبسطه وبتسعده. طفل التوحد بطبعه يا دكتور أحمد ميال للعزلة، وده بيساعده كتير جدا في ممارسة الوضع اللي أنا حكيت لك عنه ده، إنه بيلاقوا وقت إنه هو محدش بيراقبه، محدش بيشوفه، بيروح للفرشة أو بينام على بطنه وبيعمل الاحتكاك ده، فده شيء بيسعده وبيبتدي يتعود عليه في الخفاء مع الانعزال. دي بداية العادة السرية، دي بداية ممارسة العادة السرية في السن ده الصغير ده اللي هو من 5 ل7 سنين. انت متخيل؟ إلى جانب بقى نقطة تانية مهمة جدا عايز أقولها، المصاب التوحد بيلاقي صعوبة في السيطرة على الفكرة. طالما الفكرة سيطرت عليه صعب جدا إن هو يرفضها، بالتالي بيمارسها بعد شوية في أي مكان حتى لو في العلن. وده على فكرة بيبدأ يسبب مواقف اجتماعية محرجة جدا للأبوين أو لرعاة الحالة نفسها. يعني ممكن تحصل عادة سرية قدام الناس؟ بالظبط قدام الناس في الشارع مثلا؟ بالظبط كده. مع مصاب التوحد ممكن بعد شوية لما يعرفها ويبتدي تستك، يعني يلزق فيها أو يتعود عليها، يبتدي يمارسها في العلن حتى لو في الشارع أو قدام الناس. ودي مشكلة، بقول لك بيتعرضوا لحرج اجتماعي غير عادي. طيب يعني طب وفي موقف زي كده ايه التصرف؟ يعني هل ممكن ان انا اخرها؟ هل ممكن ان انا امنعها؟ هل ممكن ان انا اخلي الولد تختفي من عنده؟ يعني في وضع زي كده انت كده اتنقلت لفقرة الحلول، احنا نقدر نحل ولا لا؟ واحنا نقدر نحل، بس خليني الاول انبه لنقطة في منتهى الخطورة يا دكتور احمد.
المتوحد مشكلته ضعف قدرته على التعبير، فبالتالي هو أكثر الناس عرضة في التعرض للتحرش. تحرش؟ بالظبط كده، وبيتعرضوا لها كتير جدا الأطفال دول مع ضعف قدرتهم على التعبير، مش قادر يقول مين عمل ايه معاه، مين قال ايه معاه، مش قادر يعبر، فبيتعرض للتحرش، والمتحرش آمن تماما ان هو محدش هيعرفه. المشكلة في ايه؟ المشكلة ان الموضوع ده لو اتكرر مع الطفل والطفل مش قادر يعبر عن نفسه مرة واثنين وثلاثة، هيدخل في مرحلة تعود وحب العملية التحرش. مش عايز اقول لك ان في دراسة قصد حضرتك ان هو هيتعود عليها، يعني الاول هتبتدي غصب هيبتدي عنه، يحبها بعد كده، بعد كده هيبقى مضطر، وبعد كده تتحول تبقى عادة. بالظبط هو كده. صحيح طفل التوحد من الطبيعي ان هو الاشياء بتتحول عنده الى عادة، فممكن تلزق فيه وتبقى الموضوع هيتحول الى عادة. بالظبط كده. الدراسة بتقول انه اطفال التوحد يعني نسبة ان هم يعتادوا على التحرش بتبقى اعلى من المعدلات الطبيعية من 15 ل 35%. 15 انا اعرف فعلا انها عالية، بس اول مرة اعرف انها توصل لا، ل هي دي 35%. بالظبط، دي امريكان ستادي. دي دراسة حديثة. بالظبط كده. اذا ده الموضوع خطير فعلا. بالظبط. عشان كده بقى انت اتنقلت بيها لنقطة مهمة جدا جدا جدا، ودي مفاجأة. خط العلاج يجب ان يبدأ منذ الطفولة المبكرة. يعني قصد حضرتك ان لازم احضره الاول؟ بالظبط كده. طب ولو ما حضرتوش؟ دي بقى مشكلة، هيبقى الاوت كام او النتائج اللي انا هجنيها او ثمار النتائج اللي انا هجنيها مش هتبقى مرضية. لازم نعدل العلاج السلوكي لطفل التوحد. انا بنادي بده وانا طالع معاك في الحلقة يا دكتور احمد، بنادي بتعديل برنامج العلاج السلوكي لطفل التوحد حماية له من التعود على العادة السرية بشكل مفرط، أو حماية له من التحرش منذ الصغر، منذ الطفولة. إزاي دي هيبقى هنقولها طبعا بتفصيلياتها. طيب ما احنا فيها عايزين نعرف تفصيلياتها يا دكتور. طيب احنا عندنا انتوا يعني من خلال طبعا انتوا اهل العلم في هذا المجال، انا عارف ان انتوا الاطار العام بتاعكم انتوا بتعودوا الطفل على في الاطار العام على الاستجابه للاوامر اللفظيه. ده صحيح. دي من اول حاجات اللي بنبتدي بيها، ان طاعه الاوامر الولد يبقى في ردود افعال، ان انا اجي اتواصل معاه الولد فعلا يجي يتواصل معاه. دي من اوائل الحاجات اللي ببتدي ادربه عليها. رائع. يبقى انا عايز وطبعا انتوا كمان بتحطوا مع ده تعريف الطفل بالصح والغلط، الخطا والصواب. بس دي طبعا دي مرحله لاحقه، لما الوعي بتاعه يبتدي يتحسن ببتدي ادخل في مرحله ان انا اعلمه الصح والغلط في الحياه بشكل عام. رائع. وانتوا كمان بتحطوا له في برنامجكم خطه التعديل والتقويم بالثواب والعقاب المناسب. انا عن نفسي بشتغل بهذا الاسلوب وبحبه جدا. انا بحب اتعامل مع طفل التوحد لانه طفل طبيعي، لما بيغلط بيتعاقب، ولما بيتصرف بشكل كويس بيتكافئ زي طفل طبيعي. في برامج تانية ما بترضاش بالكلام ده، لكن انا عن نفسي انا افضل هذا هو افضل اسلوب التعامل مع طفل التوحد. هو انا مش بعدل طبعا يا دكتور احمد، لكن احنا بنقول ايه، يعني انا بقترح، هو مجرد اقتراح مش من واحد متخصص. شفت ان هم بيمارسوا حاجه لطيفه قوي مع الطفل، ان هم بيعملوا له لوحه بنسميها لوحه التقدير او الشرف، بيحطوا له فيها ستارز، نجوم. كل ما يعمل حاجه يحطوا له ستار، ولما يعاقبوه انت عملت حاجه وحشه بيشيل لك ستار من لوحه التقدير بتاعتك. يعني واتيفر، المهم ان هو ده الاطار العام. لكن انا عايز اضيف على الاطار العام ده بقى نقط في منتهى الاهميه، وهي ايه بقى؟ وهي ان احنا قلنا واتفقنا على انه بيبتدي يدرك مناطق المتعه في جسمه من سن 4 ل6 سنين. اوكي، حلو قوي. ده سن معقول جدا ان الام لازم تعوده فيه ان هو ازاي how to care about himself، يعني ازاي يعتني بنفسه، وخصوصا العنايه بالمكان الحساس، دخول الحمام، التشطيف، التنشيف. لازم نوصل لمرحله قبل 6 سنين يكون هو بيعمل ده لوحده من غير لمسات من ايد الام. اشمعنى؟ ما الهدف؟ هنا بقى النقطه. بعد ما يبتدي يتعرف على مصادر اللذه في جسمه، اللمسة الغريبة هتبقى مثيرة جدا ليه وتحفزه على العادة السرية، حتى لو من ايد الام. حتى لو من ايد الام، خلي بالك، دي نقطة مهمة جدا، اللمسة الغريبة. النقطة التانية ان انا لازم اعلم الطفل ده مفيش حاجة اسمها نوم على البطن، ده غير مسموح بيه، لان انا كده بشجعه وبديله الفرصة وبفتح له المجال انه يبقى في مجال للاحتكاك بالاعضاء التناسلية بالفراش.
النقطة الأهم بعد كده إنه الطفل وخصوصا الذكر، خلوا بالكم، ده يفتح عينيه ينط من السرير، لازم يفتح عينيه الصبح يقوم من السرير من without delay. يعني قصد حضرتك ان هو ما يقعدش في السرير اول ما يصحى، لازم يقوم فوق. بالظبط. ليه بقى؟ لانه بعد شويه هيخش في البلوغ وهيجي له الانتصاب الصباحي، ايده من غير ما يشعر هتروح على العضو الذكري المنتصب، ونبقى احنا كده بدانا نفتح له قناه جديده يمارس من خلالها العاده السريه بافراط، وهو لسه صاحي ومحدش شايفه. لا، هو متعود يصحى يقوم. تصدق يا دكتور، انا اول مره في حياتي تيجي تخطر الفكره دي في دماغي. انا بقالي 20 سنه مع التوحد، اول مره تخطر في بالي الفكره دي. ما احنا النهارده بنضيف لبعض يا دكتور احمد. خبرات متبادله. في نقطه كمان مهمه بقى، عشان يعني ما بقاش سبت الجزئيه دي من غير ما اغطيها، نقطه التعري. غير مسموح لطفل التوحد منذ الصغر انه يتعود ان هو ممكن يتعرى اطلاقا بره الحمام، او انه يغادر حجرته من غير بملابسه الداخليه ابدا. ما نديلوش فرصه انه لازم ده بيساعدني على ان انا ابتدي على فكره افهمه صح وغلط من الاول. ده صحيح كلام المحيط صح. الاجتماعي هي دي مهمه جدا يا دكتور. طيب ده كده كويس، بس اللي انا شايفه حضرتك بتتكلم في اطار اللي هو ايه البري، او اللي هو قبل المشكله. لان ده اخطر، دي اخطر مرحله على فكره. لسه بقول لحضرتك دلوقتي، لو انا بدات متاخر النتائج اللي انا هجنيها هتبقى غير مرضيه خلاص. انا لازم ابتدي بدري، لازم اضيف للبروجرام بتاع حضراتكم خانه رعايه الطفل جنسيا منذ الطفوله. قصد حضرتك ان انا لو ما عملتش ده والولد دخل ان هو بقى بيعمل عاده سريه بشكل مستفيض او بشكل زياده، خلاص قضي الامر، انتهى الموضوع. صعبه جدا في السيطره عليه. هنسيطر لكن مش هنمنع. مش هنمنع. لا مش هنمنع، لا مش هتقدر تمنع. احنا مش هنضحك على نفسنا، احنا جايين نقدم للناس معلومه تتسم بالواقعيه الشديده. طيب معنى كده يا دكتور ان انا اسيبه خلاص؟ يعني اوكي نكمل في القصه دي؟ لا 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 خالص. طيب خالص، لان في يعني قدام في لقاءات لاحقه ان شاء الله بينا هنتعرض لايه اللي ممكن هو يأذي نفسه بيه. لكن لا، خليني الاول في المرحله دي، المرحله المهمه والخطيره. الطفل ده ما يتسابش لوحده. الطفل ده عيني عليه. الطفل ده بحفظ مقدمات ميوله اول ما هيبتدي يحك نفسه. مفيش تعنيف، مفيش زعيق. معلش نرجع للموضوع، ما يتسابش لوحده. معنى كلمه ما يتسابش لوحده دي اقصد بيها حضرتك ايه؟ انه يعني ما يتسابش لوحده بمعنى ان انا بشغله، يعني ما بسيبوش يفكر في ده، ما بسيبش ايده تروح للحته دي. يعني قصد حضرتك ان هو لما بيقعد لوحده بيبتدي يفكر في الموضوع ده، فانا لازم امليله وقت فراغ بحيث ان هو ما يبقاش عنده فرصه يفكر في ده، او على الاقل اقللها الى اقل ما يكون. بالظبط. اشغل وقته تقصد بيها حضرتك ايه؟ يعني مثلا انا من وجهه نظري ممكن مثلا يساعد والدته في شغل البيت، ممكن صح. يبقى في رياضه، ممكن يبقى في مذاكره، ممكن بيلعب مع اخواته، يخرج مع بابا، يخرج مع ماما، بحيث ان يومه يبقى مشغول، ما عندوش وقت ان هو يقعد مع نفسه يفكر في الكلام ده. هل ده قصد حضرتك؟ انت كده تقريبا خلصت كل اللي انا عايز اقوله يا دكتور احمد. ما بقاش عندي حاجه ممكن اضيفها بعد الكلام الجميل ده غير حاجه واحده بس: تدريبات الجلوس. تدريبات جلوس. تدريبات الجلوس. انا بعمل تدريبات جلوس. ايه الفرق بقى؟ طفل التوحد لازم يقعد، ما يتعودش ان هو يضم رجليه ويضغط بيها على الاعضاء التناسليه. خلوا بالكم، طفل التوحد دايما لو احنا قاعدين على ترابيزه لازم يبقى ايديه محطوطه فوق المنضده مش تحت بيلعب في حاجه. دي مهمه جدا جدا جدا. يعني هي بس اضافه يعني للكلام الجميل اللي حضرتك قلته. طيب جميل ممتاز. اخر سؤال عايز اساله لك في اللقاء، حضرتك اتكلمت على الولاد، طب البنات وضعها ايه من الموضوع؟ نفس الوضع، نفس الوضع. لان احنا لان احنا لسه في مرحله طفوله. في المراهقه دور الام هيبان اكتر بقى مع البنت، وده لسه هنجيله. طيب والله بنشكر حضرتك جدا يا دكتور مرصفي. انا سعيد جدا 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 باللقاء ده في القناه بتاعتي، بالامانه شرفتني. دكتور مرصفي عيادته في القاهره، وان شاء الله هكتب لكم تحت في التعليقات عنوان العياده بتاعته وعنوان القناه بتاعته. الدكتور مرصفي عنده قناه على اليوتيوب كويس، وان شاء الله لو انتوا برضو الاهالي لو عندكم اي خبره في الموضوع دوت او اي تجربه سابقه في الموضوع ده، يا ريت نكتب تحت في التعليقات عندنا في القناه. كان معاكم دكتور احمد الخالق ودكتور محمد مرصفي، شرفتنا. السلام عليكم.